السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم جبت لكم واحد القصة اللي كتعلق بيا وبواحد الإنسانة. إن شاء الله غادي نكون سبب في شفاء أم مطلقة و اش غنقول لكم الاكتئاب، القصة اللي عمرني ما نسيتها. ونبداو إن شاء الله مع القصة وكيفاش حتى وصلت باش نكون أنا السبب في العلاج ديال هاد السيدة. نتوكلوا على الله وغادي تسمعوا القصة إن شاء الله كيف ما هي. أنا يعني ما درتش واحد البداية وما وجدتش في الحين كتبتها وصوبتها، غادي نقراها عليكم كما هي. أنا ماشي طبيب وماشي فاعل جمعوي، ولكن الحمد لله الله دارني سبب في حياة واحد السيدة، وساهمت نرجع ليها النور لعينيها بعد ما كان الظلام واكل حياتها كاملة. كنت ديز مع واحد السيدة كنعرفها، وشفت واحد الوليدات صغار كيبكيو قدام الباب ديال واحد الدار، ومشيت نسولهم. هما يقولوا لي يعني الوليدات مشيت عندهم، قربت لهم وبديت كنسول فيهم. قالوا لي عفوا. قلت لهم مالكم؟ انا شويه اش غنقول لكم، تيبقاو فيا الوليدات داغي كنقرب بعض الخطرات كنكون في شي جمع وتنقرب دائما الوليدات ما امكن، كنبغي نواسيهم نشوف واش يعني والديهم مهلين فيهم ولا عندهم شي حاجه. دائما سبحان الله ما عرفتش علاش، ولكن هادشي كيما تنحس به انا تنقول لكم. قالوا لي ماما ما بغاتش تفيق من الفراش اليوم. كتقول لينا سيروا. تعرفوا ديك ملي كتكوني عيانه ولا شي حاجه كتبقى تقول لك سيري عند الجاره، سيري عند الجاره، سيري عند هادي، فهمت؟ لان بالخطرات كيكونوا الجيران في واحد العيشه كتكون زوينه بعضياتهم. بغيتي شي حاجه نخليها ليك، تسلفوا بعضياتنا. يعني المراه ملي كتبغي تنعس كاع دابا تبغي ترتاح ولا شي حاجه تقدر تقول الدراري جلسوا هنايا حدا فلانه غنغمض واحد الغميضه. هادشي كان دابا لا. وكما قلت لكم هزني الفضول ومشيت نسول الجاره، وهي تقول لي راه فاطمه مسكينه طايحه في واحد الحاله من نهار طلقها راجلها وهي كتزيد تغرق، كتنعس بالنهار كامل، ما كتخرج، ما كتاكلش، وحتى من وليداتها ما بقاتش كتهضر والو. فاطمه كانت مراه في عمرها تقريبا 35 سنه، مطلقه وعندها 2 وليدات، ولد وبنت، ورجلها طلقها سبب واضح وخلاها بلا نفقه بلا دعم، وخرج من حياتها كانها ماشي بنادم صافي. وكاين هاد الحالات كثروا بزاف عاد، واخا حنا نقولوا مثلا ما عطاش النفقه ما عطاش الدعم، وشي وحدين كاع يعطيك النفقه ويعطيك الدعم ومع ذلك غادي تطيحي في هذا الاكتئاب. انا نقولها لك بكل صراحه، غادي تطيحي في هذا الاكتئاب، تطيحي في المرض، يعني لا حول ولا قوه الا بالله. والايام دازت وكل نهار كيزيد يقتل فيها شويه من الامل، شويه بشويه كيزيد يقتلها. كلشي تبدل في حياتها، الناس بداو يبعدوا، العائله كتقول ليها كوني قويه، ولكن ما عارفينش هذيك ديال كوني قويه، وهذه تنقولوها بالفم الانسان وتنبعدوا عليه. لاباس كي دايره اختي، كي دايره، وانا عندي كذا وكذا، ولا كوني قويه وكوني هادي وديري زعما هذاك الشيء بالفم ساهل. انا نقول لكم ساهل باش تقولي اي وحده ديري هكا وديري هكا وديري هكا، ولكن راه صعيب الحال. راه زعما كاين، اش غنقول لكم، صعيب لواحد الدرجه الانسان ما كيتخيلش فين كيوديك هذا الشيء اللي الاكتئاب راه صعيب. انا نقول لكم صعيب بواحد الصعوبات اللي كنبداو فيه درجات، وكتبداي بشويه بشويه حتى كيبقاش عنده الحل. ما كاينش اللي غادي يعني يفهمك، باش نكونوا واضحين، ما كاينش اللي غيفهمك. كما قلنا تنقولوا ديك السير كوني قويه وكوني شجاعه وتحزمي وهزي وليداتك وديري كلشي غير بالفم. انا من داك النهار ما بقيتش كندوز من حدا الدار بحال العاده، كنت كندخل نسول عليها، كنحاول نهضر معاها، ولكن في الاول ما كانش كاين حتى جواب. انسان بحال كتهضري مع الحيط، لان صافي داك الطرف الاخر اللي تيكون كيسد على راسو كيدخل في الاكتئاب راه ما كيبقاش يسمع لك.
راه صعيب باش تجبدي معاه وتفهميه وتوصلي ليه، راه صعيب الحال. يعني اي حاجه كتقولي ليها كتقول لك خليوني بوحدي خليوني بوحدي، ولكن عينيها كانوا كيقولوا سولوني شكون باغي يسمعني. كما قلت لكم راه صعيب اللي يقرب ليك ويفهمك. فهمتوا المعنى فين غادي؟ انا غادي توصلي عندي، غادي نعطيك واحد الوجه نضحك معاك مثلا، ولكن قلبي عامر والداخل ديالي عنبي غير الله. ولكن ما نقدرش نجي ونبدا نهضر معاك، راه عرفتي شتي انا كذا، صعيب الحال. كما قالت هي كتقول بنادم ملي كيجي كيسولها وهي كتقول خليوني بوحدي، ولكن عينيها كانوا كيقولوا سولوني شكون باغي يسمعني. فهمتوا المعنى كي داير؟ راه صعيب الحال. المهم بدات العلاقه كتبدل معايا، بديت بشويه بشويه معاها، ما جيتش وبقينا كما كنقولوا تبقي تعطي البنادم الهضره هو ما كيسمعكش، ما يمكنش، لان ما غاديش بدون فائده. غادي تبقاي تهضري ولكن انت ما عارفاش اشنو كاين، ما عارفاش اشنو الداخل ديال هذيك السيده اشنو عندها، باش انت غتبقاي تبلابلي عليها وتزيدي تعمري لها في راسها، لان هي اصلا ما كتسمعكش. فواحد النهار جبت معايا خبز والحليب وعطيته لوليداتها وهي كتشوف من الشر، وانا قلت ليها غير بشويه، ما بغيتش نزعم عليها بزاف وداغي. قلت ليها راه ما غاديش نبقى ساكته، الا شفتك كتضيعي وانتي الام ديال هاد الوليدات وانسانه زوينه، خاصنا نهضروا. شتي البدايه كيفاش كتكون؟ انا ما غنبقاش ساكته الا شفتك كتضيعي وانتي ام لهادوك الوليدات، وانتي انسانه زوينه وخاصنا نهضروا. فهمتي؟ بحال اللي كتعطي واحد الميساج وكتسناي هذيك الهضره تدور ليها في راسها باش شنو غادي نشوف اشنو اللي غادي يخليها باش تهضر، كانها ام، كانها انسانه زوينه. يعني كتخلي لها الاختيار باش ما تجيهاش بواحد الطريقه آه آه كيف البرق، دا وليتي ديري وانتي مالكي، غتعطيها بزاف الهضره ما غتشد حتى وحده، وغتبقى ديما هي لك. الانسان ملي يكون في الاكتئاب اللي كتكثري عليه بزاف ديال الهضره اشنو تيطرى ليه؟ تيزيد يسد على راسو. فهمتوا فين غادي المعنى ديال الانسان كيفاش توصلي ليه الا كان فيه الاكتئاب؟ فهمتوني؟ كما قلت لكم انا في الاول ماشي مع جمعيه، ما طبيب نفساني، ولكن تنحس بالانسان ملي تيكون مكتئب، تنحس به بالخصوص ملي كما قلت لكم دوزي تيبان لك دوك الوليدات والام كتقول لك الجاره راه ناعسه. هنا كتبداي تحلي في هذيك القصه ديال علاش علاش هاد السيده ناعسه، علاش مخليه ولادها عند الجاره، اشنو كاين؟ ياك ما كاينه شي حاجه. غنزيدو نكملو بسبب هاد الكلمه اللي قلت ليها. بكات هنا، بكات بحال واحد الطفل الا كانت محتاج غير شي واحد يقول ليه انا هنا. شفتوا؟ سبحان الله، هاد الانسان لما قربناش ليه بهدوء، بواحد اللطافه وبواحد الثقه بان راه غادي نقدروا نزعزعوا فيه شي حاجه. فهمتوا؟ هنا السيده ردة الفعل ديالها واشنو هو؟ وهو داك البكا. بكات، راه علامه من علامات الانسان كيدير قلبه. وهنا فاطمه بدات كتحكي، بدات كتفرغ شويه بشويه. قالت لي كيفاش من نهار طلقها ما قالتش كتحس براسها عندها قيمه. الناس كيقولوا ليها دبري راسك، عاودي تبداي، ولكن كيفاش تبدا وهي ما عندهاش الطاقه حتى باش تنهض من فراجها؟ قالت لي انا ماشي باغيه نموت. ما لقاتش، ما عرفاتش كيفاش تحارب هذيك الحياه اللي هي ما بين عشيه وضحاها. كتكون المراه في الدار، وليداتها، سبب الطلاق ديالها
عندها وليداتها كتولي يعني كتقول اش كندير انا في الدنيا كاع، اش من معنى في الحياه انا وليت بحال هكذا. هنايا انا بديت كنقترح عليها تمشي عند طبيب نفساني، لان ربما ما تقدرش هي تعاود ليا كلشي، لان ضروري من الانسان تيكون بغى يعاود لشي صديق ولا شي حد تيقرب وكيلقى فيه الثقه، ولكن الثقه الكامله بعض الخطرات كتكون عند الطبيب النفساني. كنرتاح لانك تعرفي راسك راه كاينه في واحد المحيط يعني آه بروتيجي. في الاول كانت رافضه، كتقول لي راه غادي يضحكوا عليا، غادي يقولوا فاطمه حماقت. حنا سبحان الله العظيم دابا حنايا داك العيشه اللي عشنا حنايا في المغرب اولا في الدول العربيه، عندنا داك التقاليد ديالنا. دائما هذاك الطبيب النفساني الا مشى عند بنادم ولا سمعنا شي واحد مشى للطبيب النفساني تنقولوا راه حمق، راه انسان كيمشي عند الطبيب باش يفرغ على قلبه، لان ما بقاتش الثقه. بنادم كتهضري معاه كتقولي اللي في قلبك، هذيك الهضره اما كيضحك يعني يستهزأ منك، اولا ديك الهضره كتبدا تخرج. اليوم تلاقيتي فلانه في الفلان كذا من هنا، ها هي الهضره داعت، كتولي انت اللي خاطئه. خاطر الانسان كيتسرع في الهضره، تيبغي يهضر كيتسرع، وشنو تيطرى ليه؟ تيولي عنده مشكل كثر من داك المشكل اللي يعاودو. ولكن انا قلت لها الحمق هو نبقاو ساكتين ونخليو الاكتئاب ياكل فينا، حيت المجتمع ما باغيش يفهم. قنعتها شويه، قلت لها صافي ما يمكنش، يلا نمشيو عند الطبيب. كانت جالسه يعني دارت جلسات صعيبين، بكات فيهم، حكات حكايات ديالها مؤلمه، ولكن شويه بشويه بدات تتنفس، خدمات على راسها، خدات الدواء، بدات كتخرج وكتحاول تلقى الخدمه صغيره يعني في الحي قريبه، شي حاجه هكايا صغيره، غير باش ترجع الاحساس بالقيمه، تعرف راسها بانها راه. لان الطب ضروري كيبدا معاك بشويه بشويه، ومن بعد كيخليك في نفس الوقت تخدمي وتخرجي شويه الزنقه، تشوفي الناس، تهضري باش تعرفي المجتمع كي داير، ماشي يبقى سد عليا. هنا هادشي كيعاون. راه شحال من واحد تيكون عنده الاكتئاب وتيخدم، ومن غير اكتئاب تيكون مريض وتيخدم وكيداوى، كيبقى يقول ما فهمت والو. يعني العمل راه تعب، كنمشيو نخدمو وهادي، ولكن كتلاقي راسك ارتحيتي وليتي بخير الى اخره. بعد شهور فاطمه رجعات، فاطمه ولات كتضحك، كتلبس مزيان، ولات كتعاون وليداتها في القرايه، وحتى الجيران بقاو كيقولوا سبحان الله فاطمه تبدلات. الا كنتي اليوم واقفه راه غير حيت واحد بحالك وقف معايا وسمعني بلا ما يحكم عليا. شكرا بزاف. هادشي اللي كتقول فاطمه. القصه ديال فاطمه راه ماشي حاله نادره، كاين الالاف ديال فاطمات وسط المجتمع كتعاون، كيعانيو في الصمت، وحياتهم ولات كئيبه وحنا ساكتين. راه الكلمه الطيبه والنيه الصافيه تقدر ترد انسان من الهويه. ما تستهزئوش بوجودكم في حياه الناس، راه بقدر يكون عندكم دور كبير بلا ما تعرفوا. الا كنتي كتعيشي نفس الحاله ديال فاطمه، هضر، طلب المساعده وما تحشمش. راه الاكتئاب ماشي ضعف، هو مرض، ولكن الشفاء ممكن. كنشكركم، وهذا الفيديو هذا غادي يكون شويه يعني طويل عليكم، ولكن راه اقسم بالله لان هذا الشيء مؤخرا كثر بزاف عاد. وحاولوا ما امكن منين تشوفوا شي واحد سد على راسو من ضرور، بداو معاه بشويه بشويه، ما نجيوش نضغطوا عليه وما نجيوش نضحكوا عليه وما نجيوش نتشفاو فيه، غير بشويه بشويه، ونخليو الواحد هو يهضر بالاراده ديالو. ما نبزوش عليهم، راه كيزيدوا يكتئبوا ويسدوا على راسهم وكيديهم الاكتئاب في طريق خايبه. الانسان يقدر في لحظه ينسى شكون هما ولادو وفين ساكن وشكون يعني شكون خوتو وشكون عائلته. الله يحسن العوان، الله يشافي جميع المرضى ديالنا اللي قرب منا واللي بعيد منا، والله يرحم جميع امواتنا يا ربي. كنطلبوا من الله سبحانه وتعالى يحن ويرفق علينا ويخلينا دايما عند حسن الظن ديال الناس، ولو بكلمه ولو بضحكه. راه كتشافي انسان كتعاونيه باش ما قدرتي. ماشي المهم هو الانسان دوزي وتعرفيه وتعطيه
ريال ولا جوج وتزيدي يعني راه أنا كنعاون، لأ، راه شحال من واحد تيبغي غير تجلسي معاه وتسمعيه وتفهميه وتعطيه واحد الابتسامة في وجهه، وبهاديك كتفرحيه وتفرحي وليداتو. هادشي اللي نطلب منكم، وكنقول لكم معذرة على التأخر بزاف عاد. إن شاء الله غادي نكون مرة إلا عجبكم هاد الفيديو خليو ليا في التعاليق شي تعليق، يعني أي تعاليق نقراهم، شي مشكل، شي سؤال، أي حاجة إن شاء الله نكونوا عندها في حسن الظن الجميع يا ربي. وكنتمنى منكم تسمحوا لي مرة ثانية طولت عليكم الفيديو، إلى فيديو آخر إن شاء الله.